باش نحكيو على الانتخابات. اي نعم، باش نحكيو الانتخابات واحنا مازلنا كي خرجنا من الانتخابات. ضياء وحكايته، ضياء وحكايته. انتخابات، انتخابات والعباد ما عندها وين تبات. انتخابات الشعب يسوفري وحتى من الخبزة غليت. انتخابات شباب مهمش والبلاد مشيت. انتخابات والمواطن يقولك بعد النهارين راهي شهرية وفات. أما انتخابات الرئيس مازال يحكينا على الآخرون سيعاقبون. سيد الرئيس، هل هذه حياة؟ انتخابات 8.8، الشعب فد وتعب، اشتر يحب يحرق واشتر يستنى في الممات. أما انتخابات، انتخابات وانتخابات وانتخابات، تقرأ وتتعذب وتسهر الليل، بعد يقولك ما نجموش نعملوا انتدابات. أما انتخابات قطر هبلت العالم وفي تونس ما عدناش تيرانات. وانتخابات 2023 مازال برشا من الشعب ما يعرفش معناها انترنت. أما انتخابات كياسات مكسرة حفر وأول مطرة تصير فيضانات. انتخابات الشعب ولا عايش على الخبز والماء والرئيس في سوبات. أما انتخابات سيد الرئيس سمعناك وصدقناك، هذاك علاش انتخبناك، لكن يا خيبة المسعى فدينا، قلقنا، جعنا، تهمشنا، ما عاش عندنا ثقة لا فيك ولا في الانتخابات. انتخابات عباد تسرق، تكذب، تستعطف في الزوالي، هذا الكل باش في المجلس تبات. وانتخابات ما نحبش نكون متشائم، اما اليوم نقول لكم بلادنا مشيت. انتخابات. ضياء وحكايته، ضياء وحكايته.